ما كانش خاصو يدخل. هاد الجملة كانت كتضرب في مخو بحال مطرقة وهو واقف قدام داك الباب. الباب كان في آخر الزنقة، زنقة ضيقة ما كدوش فيها حتى الشمس، حيطة قديمة متشققة والباب وسطها بحال جرح ما براش. خشبو مسود والمقبض ديالو بارد بطريقة غريبة، بحال إلا ما مساتو حتى يد من سنين. آدم داز من هنا مئات المرات ولكن عمرو شاف هاد الباب. الساعة كانت قربات ل3 ديال الصباح. رجع من الخدمة معصب تعبان وراسو عامر بأفكار ما كيبغيش يسمعها. من نهار مات خوه الصغير وهو كيحس بشي فراغ كياكل فيه من الداخل، الذنب، الصمت، والأسئلة اللي ما عندهاش جواب. مد يدو باش يمشي في حاله ولكن شي حاجة شدته، صوت خفيف همس، دخل. تراجع خطوة، قلبه بدا كيدق. قال مع راسو راه غير العيا، تخيلات. ولكن الضوء اللي خرج من شق صغير في الباب ما كانش تخيل، كان ضوء دافي غريب، ماشي بحال ضوء المصابيح، ضوء كيحسك بالأمان وبالخطر في آن واحد. فتح الباب، ما كانش خاصو يدخل. المكان اللي لقاه ما كانش زنقة ولا دار ولا شي غرفة عادية، كان ممر طويل، الأرض ديالو مراية وكل خطوة كتشوف فيها راسك، ولكن ماشي دابا، كتشوف راسك في نسخ مختلفة. آدم طفل، آدم شاب، آدم مكسور. الحيطان عامرين بساعات ولكن كل ساعة كتمشي في اتجاه مختلف. مشى بشوية وكل ما تقدم كل ما الممر كيقصار، بحال إلا المكان كيتنفس معاه. سمع ضحكة عرفها مزيان، يونس. صوته خرج ضعيف. تلفت ولقى خوه الصغير واقف بنفس الملابس اللي كان لابس نهار الحادثة. ما كانش مدمي، ما كانش حزين، كان هادئ بزاف. علاش خليتيني؟ الصوت ما كانش فيه عتاب ولكن السؤال طاح بحال سكين. آدم حب يهدر ولكن لسانه تقال. شاف الأرض وشاف في المراية اللحظة اللي تبدلات فيها حياتهم، السيارة، الضوء، الصدمة، اللحظة اللي قرر فيها يمشي يشري حاجة ويخلي خوه بوحده. كنت خايف، قالها أخيراً، كنت كنقول غير 5 دقايق. يونس قرب وحط يده على كتفه. الخوف ما كيحبسش الوقت آدم. كل شي تبدل فجأة. الممر ولا غرفة كبيرة وسطها كرسي واحد وفوقه آدم آخر جالس، عينيه خاويين، نسخة ما كتهدرش ما كتدمعش. هداك هو انت إلا بقى هارب، قالها صوت جا من كل مكان. وهاد الباب؟ سأل آدم. هاد الباب كيتحل غير للي فقد راسو وباغي يلقاها. الضو بدا كيضعف، يونس بدا كيتلاشى. ما عندكش بزاف الوقت. آدم حس براسو كيغرق، كل الذكريات، كل الندم، كل الكلمات اللي ما تقالتش طلعوا دفعة واحدة. طاح على ركبته وبكى، ما بقى كيهتم شكون كيشوفه. صرخ، اسمح ليا، اسمح ليا حيت عشت وبقيت ساكت. الضو انفجر. فاق، لقى راسو في الزنقة، الباب ما بقاش، غير الحيطة القديمة. الساعة في التليفون ديالو كانت 3:01، بحال إلا الوقت ما تحركش. ولكن آدم ما كانش هو نفسه. من داك الليلة بدا كيهدر، يبكي، يضحك، مشى للطبيب، رجع للرسم، ولا كيحط وردة صغيرة كل أسبوع في بلاصة معينة. عرف حاجة وحدة، ما كانش خاصو يدخل، ولكن إلا ما دخلش كان غادي يضيع للأبد.